منتابع معك مستر بيير. ايه بس الملايين بين هلالين، مش هيك؟ Okay. خبرنا عن منحوتاتك اللي مسويها بقبرص وبايطاليا. لا مش بإيطاليا، في عندي وين؟ عدة منحوتات برا. بقبرص هو كان بليماسول، هو تمثال buste لجبران خليل جبران، افتتحه بوقتها الرئيس القبرصي. هيدي من شي 5 سنين. في عندي برا كمان بالعاصمة الكندية أوتاوا، هيك؟ أوتاوا. وفي عندي بكيبك بسان جورج، هيدا كان symposium هونيك. في عندي بسيدني البترك الحويك. في عندي بسان دييغو أمريكا أم الحياة، العذراء وطفل يسوع. في عندي ببوسطن أمين الريحاني بجامعة تافتس. كثير حلو. يعني عشت حضرتك بهدول الدول؟ عشت حضرتك هونيك ولا؟ عشت، لا أنا عملت الأعمال هون وهن الأعمال راحوا. في بأمريكا مثلا أنا رحت ركبته لأن في حجم بده تركيب 3 شقف التمثال كبار، رحت أنا ركبته هونيك. بس وقت اللي بيكون عمل صغير مش ضروري أنا أكون موجود. يعني بقبرص مبلا كنت أنا هونيك تشوف المحل وهيك. بس هن أهم الأعمال بلبنان أكيد، يعني مش